فهاد la vidéo شريت كاع انواع المحارق في الجزائر وراح نسييهم من رخيص للغالي ونشوف الى صح يستاهلوا ولا لا. Bon l'équipe، كيما راكم تشوفوا هادو كاع المحارق اللي قدرت نلقاهم، وراني في الاستوديو تاعي جديد راني نخدم فيه، على بها ما كنتش نبوستي. L'essentiel خاوتي، دوكا نتستيو وحده بوحده ونشوفوا اذا يستاهلوا دراهم ولا لا. حنتستيو كامل هاد المحارق نشوفوا الا صح يستاهلوا. ونسيت ما قلت لكمش، ما تخسروش دراهمكم، ما تحرقوهمش. يا خو انت يا انا درهم الحرام يا اخو، ماشي كيف كي كنت نسوق عرفت بلي ماش نقدر نترتقهم كاع وحدي. خممت ومن بعد جاتني idée. واش خاوتي، السلام عليكم، ça va لاباس؟ جبت لكم العباد les plus experts تاع المحارق في ال monde. راكم واجدين؟ انا واجدين. هاي نبدا. نعيط لهم فرقة المحارق الخاصة. انا اللي نخدم لكم المحارق لم يضطر تقول له انا في هاد الدنيا. انا طوابل تاع الجزائر كاع، انا هو ال finance تاعي. خاوتي انا ضربت 45 مليون محارق. L'équipe apparemment فرقة المحارق الحزقة ماشي الخاصة، غلط. Bon l'équipe دوكا حنترتقوا الزنده، باش تعرفوا الزنده هي رخيصة كامل عندنا في البلاد. وعندي واحد صاحبي مريض دينو خويا، تبعني كاميرا خاوتي زين، قول لهم كلمة زين. السلام عليكم. L'essentiel زينو خاوتي تا مريض حيترتقها في يدو والله. مريض خاوتي قسما مهبول، شو تاع مهبل خاوتي، les hommes زاعم. Bon خاوتي لي موراها التومه، التومه هادية ماشي كبيرة، رخيصة بزاف، تبعوني. L'équipe وانا ما نسيتكمش، جبت لكم cadeau. هذا ال cadeau خاوتي c'est très simple، شعل وترتق. بسم الله. راهم يا خاوتي تحرقوا. الدراري صغار لكم تبعوا فيا، لعبوا في صغاركم باش ما تولوش كيما حنايا. العب اشري محارق وترتق. السلام عليكم مرة أخرى خوتي. دوكا حترتقوا الزربوط، الزربوط ترتقوه هنايا كيما راهم الجماعة كاع، تبعوني. Oh my God. هاوليك الزربوط خوتي. C'est bon الزربوط خوتي، وراني خسرت. هاوليك دراهم. Bon l'équipe لي موراها حنترتقوا ال fusil، ال fusil باينة ما ترتقاش في يدك، تجيب قرعه. حكم ال fusil خوتي. دراهمي هادو يتحرقوا واقع. Bon l'équipe كيما تعرفون خصني فراشه، جبت فراشه. خوتي نترقوا عليا ناس اربعة. يا ناس دور تشوتشك يا اخي. راه ما ندورش كاع بيه. وري لك عفسه. والله غير ما ندورش كاع بيه. ما يصرى لك والو. تشوفش يا ناس، ما تشوفش. لا لا حلو يا ناس. بعد خليه. وراهي يا اخو. من مكة والمدينة صلوا عليه صلوا عليه. هاكو التكنيك هادي، هاكو عكاشة يا اخو، هاكو التكنيك هادي، هاكو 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 الرقدي. شحال خلصتهم هادو هما؟ 25000. بصح قبل ما نكملو حبيت نحكي لكم حكاية. شكون يشفى لهاد الباط؟ هاد الباطه بسبتها انا كملت في يوتيوب. ايوا معلوم كاينه منها، parce que درتها في التحدي تاع الغمايضه الاول، وهذيك la vidéo هي اللي مشات لي la chaîne. الباطه هادي عاشت معايا الحلوة والمرة، tellement هاد الباطه عزيزه عليا حتبقى لولادي وولاد ولادي وولاد ولاد ولادي. دوكا بريبارينا هاد البلاصة، جبنا 4 طوموبيلات ونسيو الى مركزه ترتق الباطه. Eh oui خاوتي، على جالكم نتوما حنطرطق هاد الباطه العزيزة عليا بزاف. تما اللي ماهوش m'abonné abonné خويا، abonné واش راك تستنى خويا، abonné. خاوتي راكم واجدين؟ هيا نبداو. زربعوا خاوتي غانو ما تهربش. راكم واجدين ليك يا اخواتي خويا يانس. انا مانيش مسؤول على واش راه رايح يصير اخويا. راه او هرب هاك. وهذه نصيحة لكم، même لو كانت تكون الحاجة عزيزة عليك بزاف، إلا جا الوقت باش تروح خليها تروح. دوكا l'équipe حنسيو la fleur وردة، استني وردة خاوتي. وردة بزاف راه. طارق روح يا خو، كاع انا ما خايفين، ماشي غير انت. انا ما نخافش. ماشي كيما ايماجينيتها خاوتي. ما والو. سلعة شنو واقع؟ لو كان قلت لي نجيب لك من ماليزيا عندهم غير البومبات. انا علبنا هذا كاع باش قلنا باللي رحت لماليزيا. لا انا علبنا ماشي البومبات. والله اقسم بالله عايش خاوتي هذه يلاه فات la vidéo. Bon l'équipe دوكا حنديرو expérience شوية bizarre، نحكموا الشيطانه ترتقوها في كانيطه ونشوفوا واش يصرى. انا سي هاد العفايس باش نتوما ما تسيوهمش. راكم متحمسين؟ ها Bon l'équipe بقات لنا الاخرى، هادي هي الغالية كامل اللي لقيتها عند السيد اللي يبيع. بسم الله. هادي شابه، هادي قسما بالله غير شابه. واش يطلع في السما. نعاودها غالية.